كنت دايما أحب أضحك، كنت رمز للهزار. علمتيني أكون كئيب والكآبة زي نار حرقت الحلو اللي فاضل. كنت ناسي نفسي خالص بس ليكي بكون مناضل. خدت إيه غير حب باطل؟ ده الحجر لو كان يقول كان يقول قلبك ده عاطل. بتسيبي وتقولي بايع، بتسيبي وتقولي بايع. بتضحكي على مين يا غالية؟ ولا عشان جواكي خالية؟ بس أنا مرقع وصايع. ولا عشان أنا قلبي طيب كان يعدي وكان يسيب. كنت بتستغل طبتي وفي شبابي شفت شبتي. كنت أنا أرد في غيابك وتقطعي الفروة في غيبتي. كنت خايب وانت خبتي، كنت شايل الهم وحدي. كنت بتستقطري راحتي، لما شلت شوية رحتي. كان طبيعي لما سبتي. مش ناسيكي في الحقيقة، بس مش مشتاق دقيقة. مين يحن للي سابه في وقت ضيقة؟ قلت أكتب، ما الكآبة حلها جوه الكتابة. وأنا شاعر يعني مش هغلب في قافية. ما قفلتش أبواب عليكي لما سبتي أو هتيجي. أصل أنا مش ناوي أتحب بالعافية، بالأصول علشان متربي. ليكي فرصة تحيي قلبي، بعدها مش هتلاقي في حاجة صافية. مش تهديد، مش تهديد، برجولة مني. ما انتي اللي بعدت عني وبطريقة صعبة كأنك كنت مافيا. يلا اختاري، يلا اختاري ياللي سبتي وعمري في يوم ما سبتك. ياللي هانت قرمة توبتك. مش قساوة، مش قساوة مني، لكن دي الغباوة اللي طالعة منك. الموضوع مش في الكرامة، الموضوع مش في الكرامة، الموضوع يلا السلامة على اللي ما بتصومش بيتها وتسيب الأحكام لأهلي. والموضوع هو اللي بينا وعواقب سببها جهل. وإن النوع اللي انت منه عمر ما كان تغييره سهل.